راح يضربون العراق. دا تشوفون احنا ها وينهم؟ وين؟ خلي يسمعون كل العراقيين ايش قلنا لكم. خلي وين الزبابيك؟ خلي يسمعون العراقيين. اليوم اجتماع جامعة الدول العربية الخاص بالتهديد على ضرب العراق، راح يضربون العراق. دا تشوفون احنا ها وينهم؟ وينهم قادة الاحزاب؟ وين الفصائل؟ وين الزبابيك؟ يلا وطفروا، يلا هي انهزموا، يلا تحرضون بالعالم، ويلا هي نروح لبنان، يلا ما وشوف من راح يبقى بيكم. شغل هذا ما بي صوت. من راح يبقى بيكم؟ اليوم اجتماع جامعة الدول العربية الخاص بتهديد ضرب العراق وضرب الفصائل اللي داخل العراق، وانتم تعرفون من اللي راح يضربهم؟ اسرائيل وامريكا. اسرائيل وامريكا راح، ها ايش قال بهلول؟ راح يصعد الدولار ويصعد الخبز والمواد الغذائية ورواتب ماكو، ويلا اهم شيء الحج والسيد والشيخ، اهم شيء فلسطين فلسطين فلسطين. ما رحت فلسطين، شو قاعد التلفزيونات؟ ها يلا طفروا الايران، يلا يلا لموا شوالاتكم. هاك اليوم اجتماع خاص بالتهديد بضرب العراق من قبل اسرائيل وامريكا، ضرب اماكن معينه، ضرب الفصائل، ضرب الاحزاب. وابشركم اكو كم واحد مسوي نفسه زعيم طفروا هم وعوائلهم، خاف عبالكم طفروا هم وعوائلهم. اخ يابه.